ما في الا تريلات. اهلا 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 اهلا. هذه راحة كلها لاخواننا السوريين. هذه كلها التريلات اللي شايفينها صافة على اليسار كلها للسعودية، راحة لاخواننا السوريين. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، هلا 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 هلا، يعطيكم العافية. يا مرحبا يا مرحبا، هلا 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 وسهلا. هذه السعودية العظمى يا جماعة، هذه المملكة العربية السعودية. يلا حيهم. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. ما اقدر اروح لاخر شيء والله بعيد جدا يا جماعة. احنا في معبر غصن الزيتون، هذا هو المعبر، شوفوه. قابلنا اخوان سوريين، الله يحييكم. يا مرحبا بسوريا وسوريا، سعدنا شوفتكم والله العظيم، الله يديمكم خيرك. نشكر الملك سلمان ونشكر الامير محمد بن سلمان. الله يديمكم. هذه يا جماعة هذه الحدود التركية السورية، ننتظر بس الاوامر عشان ندخل. هناك البيت.